صباح الخير. ليكو نحن اللبنانيين نفتخر بأمين معلوف وكأنه أفضل شخصي اصطفله. نحن لنا هو أفضل شخصية عالمية. بس بدي أقول للأستاذ أمين معلوف إنه كتابه الأخير غرق الحضارات، يمكن في كتاب تاني ما بعرف، بس آخر واحد خلينا نعرف أكتر ليش عم بيصير فينا هيك. تعرفوا اللبنانيين عايشين بحالة يائسة، بس بنفس الوقت خيارنا الوحيد كما قال الأمل. فأهلا وسهلا فيك، وبدي يعني كتير سعيدة إنك أنت بعرف قديش أنت مقل، وإنك قبلت تكون مع طلابنا الرائعين. رح يكون في 5 طلاب، هن كل واحد منهم رح ياخد محور، كلهم قريوا كتابك، اشتغلنا على الكتاب لحوالي 3 أسابيع أو 4 أسابيع. وفي بعض الشخصيات الثقافية الإعلامية والبزنس مان هن حاضرين معنا لهيدا البانل. أنا ما رح زيد أكتر، رح أقول لك إنه المحور الأول اللي هو عن نشأتك وعائلتك، لأنه أنت قدرت مزجت بين هذه النشأة والعائلة وما يحصل في المشرق العربي تحديداً وفي العالم العربي. رح تبدأ ألطاف. تفضلي ألطاف لما نضيع وقت. شكراً جزيلا. بس في شغلة ثانية بدي أقول إنه كل محور رح يكون 18 دقيقة، فإذا قطعت بعد 18 دقيقة بدكم ولا يهمك. تفضلي ألطاف. أوكي. شكرا أستاذة جزيل. أرحب بأستاذ أمين معلوف. أهلا فيك أستاذ أمين معلوف. ذكرت أن مصر هي فردوس والدتك ولبنان هي فردوس والدك، أين فردوس أمين معلوف؟ فردوسي هو الأدب. انتقلت طبعا من بلد إلى آخر، ومن حياة إلى حياة أخرى، ولكن الأمر المشترك بين لبنان وفرنسا وإلى حد ما مصر كان اهتمامي بالأدب، وقد يكون ذلك مصير كل المهاجرين، لأن الهجرة دائما فيها عنصر من الأسى، وبالتالي الإنسان عليه أن يتعلق بما هو أساسي لمواجهة الأسى، والأساسي هو الأدب والثقافة وإلى حد ما التاريخ. طبعا. رح أسألك عن بعض ذكريات الطفولة اللي تمر عليك بصور سريعة. ما الصورة العالقة في ذهنك حتى الآن؟ ربما أول صورة أتذكرها بالتحديد هي كنت على شرفة منزل أهلي، وكان والدي بجانبي، وكان هناك عدد كبير من الناس في الشارع. كنا في رأس بيروت، وسألت والدي لماذا كل هؤلاء الناس هنا؟ قال هناك انتخابات. وبعد فترة طويلة جدا حاولت أن أتذكر أي انتخابات كان يمكن أن تحصل آنذاك وأتذكرها. أنا من مواليد 49، وكانت هناك انتخابات في لبنان سنة 53، وكنا نسكن في مواجهة بيت عادل الصلح. عادل الصلح كان رئيس بلدية بيروت، وهو والد منح الصلح الذي كان صديقي العزيز، وكان بيت سياسي طبعا، بيت رئيس بلدية بيروت، وكان الناس يتجمعون هناك في زمن الانتخابات. وبالتالي أول ذكرى لي هي ذكرى إلى حد ما سياسية، وهي انتخابات 53. طبعا. حتى في ذكرك لهذه الحادثة نلاحظ أن علاقتك بوالدك مميزة جدا،
طب بعيداً عن الكتابة، ما الأثر الذي تركه والدك؟ لا يمكن أن تقولي بعيدا عن الكتابة، لأن الأثر الأول هو ربط العمل بالكتابة. يعني بالنسبة لي والدي طبعا ككل طفل كان مثالا بالنسبة إلي، ودائما رأيته يكتب، إما يكتب مقالات أو يكتب شعر، وبالتالي هناك ربط في ذهني بين العمل والكتابة. ذكرني شخص مؤخرا بحادثة جرت مع برتراند راسل. برتراند راسل كان طفلا، وهو من عائلة معظم أعضائها من أساتذة الجامعات، وخرج إلى حديقة المنزل، وهي طبعا عائلة بريطانية ثرية، وتحدث إلى البستاني هناك، قال: لماذا لا تعمل؟ قال له البستان: أنا أعمل، أنا أشتغل كل الوقت. لا، بالنسبة إليه أن يعمل هو أن يكتب. لا إنسان يعمل ولا يكتب، اعتبر أنه لا يعمل شيئا. وبالنسبة إلي العمل هو الكتابة. ما أخذت هواية، أخذت صفة معينة منه؟ الحقيقة والدي كانت لديه هواية، وهي أكثر من هواية، كان هناك موهبة حقيقية في الرسم، ولسوء حظي لم ينقلها إلي، وأنا ليست لدي أي موهبة في هذا المجال. كان شاعرا، وأعترف بأني لست شاعرا بالفعل. لم أكتب الشعر، ولم أحاول بالحقيقة، ولم أشعر أن لدي موهبة في هذا المجال، وبالتالي تبعت خط والدي، ولكن بشكل مختلف إلى حد ما. تمام. راح أسألك عن زواجك من أول قارئة لأعمالك السيدة أندريا معلوف. هل تملكان نفس النظرة للحياة؟ أعتقد أننا نملك نظرة مشابهة جدا. هي نظرة تفاؤلية للحياة، نفس الوقت تفاؤلية وواعية. يعني نرى الأمور حين تكون هناك صعوبات، ونحن تزوجنا قبل 50 سنة، وبالتالي مرت بنا كل أحداث لبنان وسواها، وبالتالي كانت هناك صعوبات، واضطررنا إلى مغادرة البلاد، وكنا شهود عيان لأول حادثة كبيرة في الحرب، وهي حادثة عين الرماني، بما أن الهجوم على الأوتوبيس كان تحت منزلنا، أمام أعيننا، وبالتالي مررنا بفترات دقيقة وصعبة، وكنا واعيين في كل مرحلة لصعوبة الأمور. وبنفس الوقت نظرتنا إلى الحياة هي أن المهم أن نتخطى هذه الصعوبة، وأن ننتقل إلى مرحلة أخرى، وأن ننظر إلى الحياة بإيجابية. الحب والعائلة يعطونا الكثير. أنا سؤالي: ماذا أعطيت أنت للحب والعائلة؟ إذا أبدأك. في مرة سمعت شخصا قال جملة وأعجبتني بالإنجليزية، قال love is commitment. أعتقد أن الإنسان الحب ليس فقط تعبير عاطفي عن الحب، هو التزام بحياة مشتركة، بنظرة مشتركة إلى الأمور، بأن يكون الإنسان إلى جانب الزوج
والأولاد والأحفاد الآن. أعتقد أن هذا هو ما يعطيه الإنسان. أما أن ينقل إليهم أشياء محددة هو يرغب في نقلها فهذا وهم. أعتقد أن الأولاد لا يتبعون ما نحاول أن ننقل إليهم، هم يريدون أن يخطوا خطواتهم بنفسهم، لا على أي حال لا يسيرون على الخط الذي نتوهم أنهم سيسيرون عليه. يعني ما كان في قيمة معينة أخذتها من والديك ونقلتها إلى أبنائك؟ نقلت أشياء كثيرة لكن بشكل غير واعي. أعتقد أني نقلت أشياء من خلال الحياة اليومية، ما يمكن أن يكونوا قد رأوه في البيت، لكن لم أحاول أن أنقل عن وعي أشياء معينة. أعتقد أني فهمت باكرا أن الأهل خاصة الآن في هذه المرحلة غير قادرين على نقل أشياء معينة أو على توجيه الأولاد باتجاهات معينة. أعتقد أن كل ما علينا هو أن نتصرف بشكل نراه مقبولا أو كما نرى الأمور، ونأمل بأن ما يراه الأولاد سيكون بالنسبة إليهم قدوة، ولكن يمكن هذا كمان وهم يعني. ما بين أمين معلوف الابن وبين أمين معلوف الأب، شنو القاسم المشترك بينهم؟ يعني أتصور أن القاسم المشترك كبير، يعني لا أفصل بين الاثنين. يعني أنا والدي توفي، كان أولادي صغار كتير، أنا كان عمري 30 سنة. والدتي توفيت قبل أسابيع، كانت قريبة من سن 100 تقريبا. وكنا نلتقي كثيرا مع والدتي ومع أولادي وأحفادي. وطبعا الإنسان يتصرف بشكل ما مع والدته، والأولاد والأحفاد رأوني أتصرف كابن كما يروني أتصرف كأب وجد. من الصعب أن أحدد ما الفارق بالتصرف، لكن أعتقد أن بأعين الأولاد والأحفاد هناك فارق معين يرونه، لست قادرا على تحديده بالكلمات. طيب، في نطاق العائلة ما هو أجمل أدوارك على الإطلاق؟ الابن، الزوج، الجد؟ اليوم أقول الجد، لأن عندي معزة خاصة للأحفاد، ودائما هناك يعني شيء خاص. يعني والدي كان يقول شيئا، يقول الحكمة العربية لا تقول ما أعز من الولد إلا الحفيد، تقول ما أعز من الولد إلا ولد الولد، أي أنه عزيز لأنه ولد الولد الذي هو عزيز. أنا بدي ألطاف بفتكر أخذتي كل الوقت، شكرا كتير. أنا بفتكر لازم نروح على محور المنفى والكتابة. إذا ممكن اللي مسؤول عن هذا المحور أنه يتفضل. مرحبا. أهلا، معك ساندرا من لبنان. أهلا
أول شيء بدي أقول لك إنه بتشرف إنه اليوم عم بعمل معك مقابلة تتعرف عليك أكثر وكمان على تفكيرك. من العائلة والانتماء رح ننتقل لمحور تاني اللي هو محور المنفى. أول شيء يلي بدي أسألك إياه إنه لماذا بقيت في فرنسا ولم تعود إلى لبنان؟ لم يتم ذلك بقرار واحد. يعني حين غادرت لبنان سنة 76 كنت أشعر بأن الغياب سيكون طويلا، لكن لم أتصور أبدا أنه سيدوم 45 سنة. في مرحلة معينة قررت خلالها أن أحاول العودة، وصرت أتردد إلى بيروت وأراقب الأوضاع، وحتى ذهبت إلى مدرستي القديمة لأسجل الأولاد في المدرسة. وفي تلك الفترة انهار الوضع الأمني في البلد، وفهمت أن المسألة لن تترتب بسرعة، وبالتالي من انهيار أمني إلى انهيار أمني إلى انهيار اقتصادي إلى كل ما حصل في البلاد، بدأت الأمور تبدو لي صعبة للغاية. وبالتالي وصلت إلى ما وصلت إليه الآن، أي غياب 45 سنة، ولم أعد أنظر إلى الأمور على أساس أنها آنية. يعني فهمت أن العودة ليست مشروع جدي في المستقبل. أملي الكبير هو أن يعود لبنان إلى حالة طبيعية تسمح لي أن أتردد ليه وأمضي بعض الوقت في بيروت وفي الجبل، يعني هذا أملي. لكن أن أترك أن أغادر فرنسا وأسكن في لبنان، هذا ليس من الأمور التي أفكر فيها حاليا. المنفى بيعتبر هو اقتلاع قسري لشخص من وطنه. هل فرنسا ما زالت منفى أم وطن بالنسبة إليك؟ هي وطن ومنفى. يعني في من جهة طبعا أنا لم أكن أريد منذ البداية أن أعيش وكأني في مرحلة مؤقتة، لأني يعني هذا أسوأ ما يكون، أن يربي الإنسان أولادا ويقول لهم أن نحن هنا بشكل مرحلي وبعد فترة نعود وإلى آخره. أعتقد أن هذا ليس هو أفضل أسلوب لبناء شخصياتهم. وبالتالي حاولت أن أقول، وهذا في حياتي وفي كتاباتي، أقول أن الإنسان هو مجموعة من الانتماءات. له انتماء لن يغيب أبدا للبلد الذي ولد فيه وعاش صباه فيه، وله انتماء كذلك انتماء أساسي للبلد الذي انتقل إليه وعاش سنوات طويلة فيه وعمل فيه. وأعتقد أن الانتماءين لا يتناقضان مع الواحد مع الآخر، وهما جزئين أساسيين من شخصيتي. وبالتالي لن أقسم شخصيتي ولا أحاول أن أقطع جزءا منها لأحتفظ بالجزء الآخر. أعتقد أنه هو المزيج من الأوطان واللغات والتجارب المختلفة هو الذي يكون شخصية الإنسان وهويته. نعم. ولكن في البداية هل واجهت العنصرية في فرنسا؟
وإلى أي حد ترى أن ظاهرة الإسلاموفوبيا منتشرة في الغرب؟ في أولا النظرة إلى الإنسان الآتي من الخارج هي دائما مسألة صعبة. يجد الإنسان، وقد وجدت ذلك منذ البداية، يجد أناسا يحاولون أن يسهلوا له الحياة الجديدة ويذهبون إلى أبعد ما يمكن من الترحيب وتسهيل الأمور. وهناك كذلك، وقد وجدت ذلك، أشخاص ينظرون إلى الإنسان القادم من بلد آخر على أنه دخيل أو موقفي في الحياة هو أن لا أتوقف عند ذلك. يعني كل صعوبة يواجه الإنسان يجب أن يراها كما هي، وأن يتخطاها، وأن ينتصر عليها. لا أن يخضع لها وأن ينهار أمامها. لا أعتقد أن هناك مجتمع واحد في العالم ليس فيه شيء من العنصرية وشيء من الرفض للآخرين وشيء من التعصب. هذه حقيقة، هذا صحيح في البلد الذي ولدت فيه في لبنان. هناك هذه المواقف أعرفها وتعرفينها طبعا، الطائفية والعنصرية وكل ذلك، ويجب أن يكون واعيا لذلك الإنسان وأن يواجه هذه المواقف، وهذا موجود كذلك طبعا في كل مكان. ولكن كونك بعيد عن الوطن، هل لديك حنين للقومية العربية؟ وهل تتابع الوضع في لبنان حاليا؟ نبدأ من السؤال الثاني. أتابع عن قريب جدا ما يجري في لبنان، ولكن لا أتحدث عن ذلك ولا أتخذ مواقف علنية. شعوري هذا لا أقوله بشكل علني، شعوري أن الإنسان حين يغيب 45 سنة يفقد شيئا من شرعية الكلام عن الأوضاع. يعني لا أشعر أني بعد 45 سنة من الغياب يمكن أن آتي وأعطي دروس. أو أعتقد أن وضعي اليوم هو أن أستمع وأحيانا أن أتألم لأن أوضاع لبنان مؤلمة، لكن عادة أبقى صامتا بالنسبة لي للبنان. الحلم العربي يبقى هو أيضا موضوع أسى، لأني لازلت مقتنعا بأن الحلم الذي مثله في مرحلة عبد الناصر كان من إمكانيات خروج المنطقة من مختلف محنها، وانهيار هذا الحلم وبالذات سنة 67 كان مأساة لم نتخطاها لحد الآن. وهذا جزء مما كتبته في كتابي الأخير. أعتقد أن طبعا عبد الناصر ارتكب أخطاء كثيرة، بعضها له علاقة بشخصيته، بعضها له علاقة بمرحلة التي عاش فيها. هو عاش في مرحلة كان يعتقد فيها أن الحزب الواحد هو حل طبيعي للحياة السياسية، وهذا كان المثال السوفيتي.
في ذهن الناس آنذاك كان شيئا طبيعيا. الاقتصاد الموجه كان كذلك يبدو طبيعيا، ويبدو وكأنه مسار شرعي للوصول إلى التطور. وهناك أخطاء أخرى، المخابرات وسواها، هناك أخطاء ارتكبها، لكن كان بدون شك يمثل رغبة وأمل لدى الناس، وكان هناك الناس يشعرون بأنه يمثلهم، يشعرون بأن الكلمة التي يقولها هي كلمته. وهذا شيء نادر جدا، خصوصا من بعد عبد الناصر. وأنا كشاب عاش بهذه المرحلة أتذكر الحزن العميق يوم استقال ناصر. أروي في كتابي أني يوم أعتقد كان يوم 8 أو 9 حزيران 67 أعلن استقالته، وكنت كما يقال عندنا مخبوط على رأسي. وكان صدفة يوم ذاك كان هناك، أعتقد كان يوم جمعة، كانت هناك نتائج أول فحص جامعي، وذكرتني والدتي أن اليوم ستصدر نتائج الفحص. وذهبت إلى الجامعة ونظرت إلى النتائج ورأيت اسمي والنتيجة، وخرجت من الجامعة ونسيت إذا كنت نجحت أو رسبت، واضطريت أن أعود إلى الجامعة لأتحقق من ذلك. هذا يعطي فكرة عن الضياع الذي كنا فيه يوم استقال الناصر. هذا الحلم العربي الذي تتحدث عنه والقومية العربية، هل لا زالت موجودة عند الشباب العربي، خصيصا هلأ كمان في لبنان؟ يعني نشهد ارتفاع معدلات الهجرة، فما تعليقك على هذا الأمر؟ في أيام عبد الناصر كان لدينا انطباع بأنه شخصية لن تنسى في التاريخ العربي، وأن الخط الذي يمثله هو خط سيستمر لعشرات السنوات وربما أكثر. لم يكن ممكنا أن نتصور أن زمن عبد الناصر سيمر وشخص عبد الناصر سينسى إلى حد ما. فكرة الوحدة العربية آنذاك كانت هي قلب الفكر السياسي، قلب العقيدة السياسية بالنسبة لكل المنطقة. طبعا كان هناك ناس مع عبد الناصر وناس ضد عبد الناصر في لبنان وفي كل بلد من المنطقة، وكان هناك ما يسميه بعض المؤرخين الآن الحرب الباردة الإقليمية بين عبد الناصر وأخصامه. ولكن القومية العربية كما كان يمثلها ناصر كانت قلب الحياة السياسية في المنطقة، وهذا طبعا اضمحل. يعني لم بعد حرب 67 ووفاة عبد الناصر
لم تعد هذه الفكرة هي محور الحياة السياسية في المنطقة. بدي أتشكرك كثير لا أستاذ أمين معلوف. ساندرا ثانك يو فيري ماتش. نحن رح ناخذ بريك شي دقيقتين يمكن او اكثر شوي، هلا بنشوف ولا نرجع للمحور الثالث والرابع. جينان كمان تلميذة لبنانية رح تبدأ بالمحور الثالث. تفضلي جينان، ومثل ما قلت لك قديش معنا وقت، يلا حطينا الكرونومتر. اوكي تفضلي جينان. عندما نتطرق إلى أمين معلوف الكاتب والصحفي، لابد من سؤالك عن سبب كتابتك باللغة الفرنسية وليس بلغتك الأم أي العربية، فما هو السبب؟ أنا حين كنت في لبنان كنت أعمل في صحيفة النهار، وبالتالي طبعا باللغة العربية. حين انتقلت إلى فرنسا كان شعوري أن الغربة أصعب إذا كان الإنسان لا يتحدث إلى من حوله بلغتهم، وبالتالي فضلت أن لا أكتب بلغة غير الفرنسية لأتمكن من التواصل مع الذين أعيش بينهم. وربما لو هاجرت إلى البرازيل لكتبت بالبرتغالية. اليوم شخصية روائية عالمية، هل تعتقد أنك كنت ستصل إلى العالمية لو كتبت بالعربية؟ طبعا الإنسان صعب أن يحدد ماذا كانت ستكون حياته لو اتخذ هذا القرار أو ذاك القرار، لكن أعتقد أن هناك كتاب يكتبون بالعربية ولهم مركز وقراء في العالم كله. هناك كتاب يكتبون بلغات صغيرة كالألبانية مثلا إسماعيل كدري وهذا ليس عائقا أمام دورهم ككتاب في العالم. طبعا الأفضل اليوم إذا كان الإنسان هاجسه هو الوصول مباشرة إلى القراء هو الكتابة بالإنجليزية. يعني واضح اليوم أن كل من يكتب بلغة غير الإنجليزية يشعر إلى حد ما بأنه مهمش، هذه معضلة في عالمنا اليوم. ولكن طالما هناك إمكانية الترجمة وأنا أعطي أهمية كبيرة للترجمة، فهذه مشكلة لها حل. رغم المنفى الطويل واعتراف دول أوروبا بك كروائي عالمي، لماذا تعود في كتابتك دائما إلى المنطقة العربية وحكايات الشرق والعرب؟ لأنها مهمة بالنسبة إلي، و منذ الصغر كان والدي يروي لي قصص بيدبة الفيلسوف والمتنبي وابن نواس وآخرين، وبالتالي أنا عندي إلى حد ما مصدرين للثقافة، مصدر غربي ومصدر عربي. ومعظم القصص التي رواها لي والدي والتي
اهتميت بها في صغري كانت قصص منطقتنا. وطبعا الشيء الآخر هو أن مصير هذه المنطقة يهمني للغاية، مصير لبنان والمنطقة ككل هي هاجس بالنسبة إلي، وأحيانا كثيرة مدعاة قلق لأن ما آلت إليه هذه المنطقة ليس ما كنت آمل أن يكون مصيرها، لأن هذه المنطقة لها إمكانيات هائلة، وكان يفترض أن تكون مركزا للإشعاع ومثالا للتعايش ولا زلت أعتقد أن هذه المنطقة المشرقية كان يمكن وكان يجب أن تلعب دورا أساسيا في حياة العالم ككل، في حياة البشرية، وهذا محور أساسي في كتاباتي. عندما نقرأ روايات وكتابات أمين معلوف نرى غالباً استشهاد بأحداث تاريخية. برأيك ما الذي يضيفه التاريخ لكتبك ورواياتك؟ أنا عندي شغف بالتاريخ منذ الصغر، وحتى اليوم يعني، حتى مع أني أقرأ كثيراً أدب روايات، لكن معظم قراءاتي تبقى قراءات تاريخية، وأهتم بكل التاريخ، يعني بتاريخ منطقتنا طبعاً، بتاريخ أمريكا اللاتينية، بتاريخ اليابان والصين، قراءاتي هي إلى حد بعيد قراءات تدور حول التاريخ. وفي رأيي أن الشغف بالتاريخ هو طريقة تفكير، بمعنى حين أسمع عن اكتشاف علمي جديد أنا ذهني لا يفهم هذا الاكتشاف إلا إذا روي لي كيف توصلنا إلى هذا الاختراع الجديد، ما هي المراحل التي مر بها الباحثون لكي يصلوا إلى، ولا أفهم وضع بلد ما أو إنسان ما إلا إذا عرفت كيف وصلنا إلى هذا الوضع. لا أعلم لماذا تكونت هذه الذهنية عندي، لكنها ذهنية دائمة منذ الصغر، وبالتالي طبعا لن تتغير. نعم. دخلت الأكاديمية الفرنسية مع الخالدين، أخبرنا أكثر ما الذي أضفته للأدب الفرنسي لتحظى بكل هذا التكريم؟ الأكاديمية تأسست قبل تقريبا 400 سنة، قريبا تحتفل بذكرى الفكرة منها كانت في الأساس عندما أسسها الكاردينال دو ريشيليو هي أن لا يجتمع الكتاب والمفكرون بمعزل عن سلطة الملك. هذه كانت الفكرة الأساسية، وبالتالي الأكاديمية كانت بالأساس مركزاً لسلطة ثقافية معينة. ولكن ما الذي أضافه أمين معلوف لهذه الأكاديمية؟ مش كتير. يعني الأكاديمية تجمع ناس من مجالات مختلفة، ليسوا جميعا من الكتاب، هناك
بعض السياسيين تقليديا، بعض العلماء كذلك. لا أعتقد أن هناك شيء معين أضيف، إلا أن الأكاديمية تريد أن تجمع أناسا لهم تجارب مختلفة وأصول مختلفة، وفي هذا الإطار انتخبت. بالأخير بدي أقول لك شكراً كتير لوجودك معنا اليوم. هذا فخر كتير كبير لإلي إنه أعمل مقابلة مع حضرتك. شخصية مثل حضرتك لطالما أنا بسمع باسمها ببلدي وببيتي خصيصاً أنا وصغيرة. شرف كبير لإلي وشكراً كتير. أهلا. شكراً جنان. نروح للمحور الرابع. نعم، محور الكتاب. الطلاب برافو عليكم. أهلا. نبتدي. الصوت واضح. بسم الله. رحب فيك أستاذ أمين. أهلا بك. وأشكرك يعني شكر كبير على هذه الفرصة اللي منحتها لنا كطلبة في بداية مجالنا الإعلامي. فهذا التاريخ، هذا اللقاء يعني بالنسبة لي سيخلد للتاريخ يعني، فأشكرك شكر كبير يعني. أنا قارئ للكتب وقرأت كتابك الأخير، لكن الحمد لله أنا يوجد لدي يعني مناعة كافية من اليأس. الكتاب يعني تحدثت في الكتاب عن سقوط الأخلاق، وربطت سقوط الأخلاق في سقوط العالم أو منطقتنا العربية أو غرقها. لماذا ربطت بين الأخلاق وبين السقوط المنطقة العربية؟ فحوى الكتاب هو أن جميع حضارات العالم اليوم هي في مرحلة انهيار. منطقتنا كان يمكن أن تلعب دورا في تفادي هذا الانهيار، ولكن لم تلعب هذا الدور لأسباب كثيرة أعدد بعضها في الكتاب. شعوري أن تحدثت عن اليأس، أن اليأس ليس حلا يعني. يجب أن يكون الإنسان واعيا لما يجري، أن لا يكذب على نفسه أو على الآخرين، لكن من واجب الإنسان ومن واجب الكاتب بالتحديد أن يبحث عن حلول، أن يبحث عن مخرج من الأزمات والمآزق التي وصلنا إليها. وبالتالي الكتاب ينتهي على نظرة فيها شيء من الأمل. نعم، احنا راح نوصل حق الحلول اللي تراها مناسبة، بس أنت ذكرت في الكتاب، أنا ودي يعني أي في السياق، بأن انهيار الاتحاد السوفيتي ووصول الخميني إلى الحكم في إيران هو ما وصل العالم إلى ما هو به الآن. لماذا؟ ما هو تفسيرك لذلك؟ تكون أوضح. هناك تاريخين ذكرتهما في الكتاب، حددا المسار الذي قادنا إلى ما نحن عليه اليوم. نعم، التاريخ 1967 و 79. 67. نعم. 67 حكينا عنه كلمتين يعني، بس في رأيي كان تاريخ بداية يأس معين في منطقتنا. 79 كان مجموعة من الأمور حدثت في فترة نفسها بين 78 و 79. من تلك الأحداث ما حدث في بريطانيا ثم في الولايات المتحدة، ما يسمى
الثورة المحافظة، هكذا سمته مارغريت ساتشر. الثورة المحافظة هي تعبر عن انتصار نظرة معينة للاقتصاد وللدولة. ما قالته تاتشر هو أن، ثم قاله ريغان، هو أن الدولة يجب أن لا تلعب دورا في الاقتصاد، يجب أن يكون الركيزة الأساسية الاقتصاد نفسه، يعني وترك الاقتصاد هو ينظم نفسه بنفسه. وهذا أحدث تغيرا في الطريقة التي تحكم فيها معظم دول العالم. ترافق ذلك مع صعود تيارات تشدد على الانتماء، أحيانا الانتماء القومي، أحيانا الانتماء الديني أو الاثنين معا. وصعود التيارين، التيار الليبرالي أو الثورة المحافظة والتيار الانتماءات والهويات، جاء في مرحلة انهيار الاتحاد السوفيتي. وبالتالي ليس انهيار الاتحاد السوفيتي هو سبب ذلك أو سبب غرق الحضارات، لكن هو الذي أعطى مجالا لصعود تيارات مختلفة. ما بعرف إذا كنت واضح كثير يعني، بس واضح بس بوجهة نظرك السبب، يعني لو نبي نختصر الموضوع، السبب الرئيسي لغرق الحضارات بوجهة نظرك. وجهة نظري أن السبب المركزي لغرق الحضارات هو أن تطور الذهن عندنا لم يرافق التطور العلمي والتكنولوجي. يعني هناك تطور علمي وتكنولوجي واقتصادي لم يرافقه تطور في العقليات. هذا هو السبب المركزي لغرق الحضارات. واضح. أستاذ أمين، في الكتاب كان في سرد تاريخي جميل من النكسة إلى سنة 79 إلى الأحداث كلها، وصدر الكتاب مؤخرا. لماذا لم يتم ذكر انتفاضات الشباب في هذا الكتاب أو بما يسمى بالربيع العربي؟ لأن هذه المرحلة أتت بين كتابين. يعني قبل هذا الكتاب كتبت كتاب آخر هو بالفرنسية Le dérèglement du monde. وفي هذا الكتاب وبالذات في ملحق لهذا الكتاب أضيف إلى بعض الترجمات لهذا الكتاب، تحدثت بشكل محدد عن أحداث ما يسمى بالربيع العربي. هذا الكتاب صدر في 2009 وأضيف إليه فصل عن الربيع العربي في العام 2011. لذلك هذا على صعيد الزمن. على صعيد المضمون لم يكن عندي شعور بأن ما حدث
في سنة 2011 غير من المسار في المنطقة. أعتقد أنه كان محاولة لتغيير المسار ولم تنجح المحاولة. أنا من الناس الذين كان أملهم كبير بأن أن تؤدي الانتفاضات في عدد كبير من الدول إلى تغيير جذري في المنطقة. نعم. هذا لم يحصل. برأيك لماذا لم تحصل؟ هذا موضوع صعب. يعني أسهل جواب هو أن الذين كانوا يحملون الأفكار التغييرية لم يكن وضعهم السياسي يتيح لهم أن يلعبوا دور المغيرين، وبالتالي وصلوا إلى مرحلة صار التغيير فيها ضروريا ولم يكونوا مستعدين لتولي التغيير بأنفسهم، فصار آخرون يتولون التغيير، أحيانا مؤسسات عسكرية أو سواها أو أحزاب موجودة من قبل. هذا أحد الأسباب. السبب الآخر هو أن هذه الحركات واجهت قمعا شديدا من مختلف الأطراف. يعني كل من شعر بأنه سيتضرر من هذه الحركات أو حاربها مباشرة أو ورطها بشكل أن لكي تنهار. وبالتالي كل من كان له سلطة في تلك المرحلة شارك في قمع هذه الحركات أو في خدق هذه الحركات، ولم يبقى منها الكثير الحقيقة. يعني في معظم الدول التي صار فيها تحرك أدى ذلك إلى انهيار. نعم. بختم معك في هذا السؤال. برأيك أن السفينة متجهة إلى الغرق، أستاذ أمين برأيك ما هو الحل؟ عفوا، بالكتاب ذكرت أن السفينة متجهة إلى الغرق، برأيك ما هو الحل؟ هذا أصعب سؤال. نتمنى أن يكون في حل. أصعب سؤال، لأن أنا أقول دائما أن علينا أن لا نيأس، لكن هذا لا يعني أن هناك حلول سهلة. أعتقد أن هذه المرحلة يجب أن يكون أن نكتسب وعيا معينا لصعوبة هذه المرحلة، وأن نحاول إيجاد حلول. أنا ليس عندي حل. يعني مثلا واضح أننا نتجه نحو مواجهة ضخمة على صعيد عالمي بين الولايات المتحدة والصين. هذا بديهي. هل هناك إمكانية لتفادي هذه المواجهة؟ طبعا يمكن الكاتب ليس لديه مسؤوليات سياسية أن يقول يجب أن يلتقيا وأن يتفقا على نظام عالمي مختلف متوازن قادر على تفادي الاصطدامات، لكن هذا كلام. يعني القرارات الأساسية هي للدول الكبرى يجب عليها أن تعي أن حرب باردة جديدة بين الصين والولايات المتحدة قد تؤدي إلى كارثة في العالم. وبالتالي ليس عندي جواب إلا أن علينا أن نجد حلولا، لأن لا يمكن أن نقبل ببقاء هذا الخطر الذي نعيشه جميعا. وقد تكون أحداث هذه السنة
مع الوباء وما حصل، قد تكون فرصة لتوعية الناس إلى خطورة ما يمكن أن يجري في العالم. شكرا يا أستاذ. أستاذ أمين، بتفضل إنك ترتاح شوي للمحور الأخير أو منكفي منكمل؟ مثل ما بتحبوا. لا، شو رأيكم نكمل نحن؟ يعني متعة الكلام. يمكن جواباتي شوي طويلة بس. لا حلوة كتير. أحمد الخالدي شو رأيك؟ يلا. هو خلص المحور. اي تفضل. اهلا استاذ معلوف، فرصه سعيده ان نلتقي معك امانه. انا راح اتناول المحور السياسي وان شاء الله تكون اسئله خفيفه. اول سؤال، لنعود الى شبابك، انت كنت ثائر عندما كنت طالبا وكنت قريبا من اليسار، ما الذي جذبك الى هذا التوجه؟ ربما الشيء الأساسي هو شعوري بأن مجتمع غير عادل، وكان عندي ولا يزال توق إلى المزيد من العدالة. طموحي كان أن نصل إلى مجتمع لا تفرقة فيه، لا يشعر أي إنسان بأنه إما بسبب وضعه الاجتماعي أو بسبب طائفته أو بسبب لونه يشعر بأنه ضحية تمييز أو أي نوع من القمع. ممتاز. أي حزب جذبك على وجه التحديد؟ حزب معين؟ لم أنتمي لفترة طويلة إلى حزب. في فترة معينة كنت قريبا من الحزب الشيوعي، لكن ذلك لم يدم أكثر من سنة تقريبا. بشكل عام طبيعتي لا تتماشى مع طبيعة الأحزاب، يعني لا أشعر إني قادر على مماشاة حزب معين في كل سياساته. دائما عندي انتقادات، وطبعي الشخصي هو أني إنسان عاجز عن إعطاء أوامر وعاجز عن تلقي أوامر. عاجز أنا طبيعتي أن أكون مستقلا، وبالفعل يعني حاولت في حياتي كلها أن أكون مستقلا عن كل العقائد. لا أشعر بأني أنتمي لعقيدة أو أقبل بعقيدة بمجملها. أنتقي أشياء من هذه العقيدة ومن تلك. أوافق أحيانا هذا الحزب أو ذاك على أفكار معينة، لكن صفتي الدائمة أعتقد هي أن أبقى مستقلا. ممتاز. عندما شاركت مع الشباب أثناء المظاهرات وطالبتم بإسقاط الحكومة اللبنانية، هل تعتقد بأن اليوم ما زال هناك أمل في لبنان؟ تذكرني بفترة غريبة شوي في حياتي، لأن تلك الفترة كنت أتظاهر ضد رئيس الحكومة، وكان صديقا لأن أولاده كانوا معي بالمدرسة، وكنت أذهب إلى بيتهم وأجلس معه ونتناقش ونضحك، ثم أذهب إلى الشارع وأتظاهر ضده. هذا كان لبنان في
في الستينات. طبعا لبنان تركيبته معقدة. حين يتظاهر الناس يتظاهرون ضد وضع عام، ولابد أن يتحدثوا عن الحكومة، لكن كلنا يعلم أن الحكومة ليست من يحكم في لبنان. يعني هي تركيبة طوائف وأحزاب تمثل طوائف، وتغيير الحكومات جزء صغير من اللعبة السياسية. حاليا من أشهر ما في حكومة يعني في البلاد، وهذه مجرد تعبير عن الوضع المعقد وليس مشكلة بحد ذاته. ومن صعوبات الوضع في لبنان كذلك أن التعبير السياسي عن رفض الأوضاع لا يؤدي إلى نتيجة واضحة. يعني في هناك دول ينزل فيها الناس إلى الشارع ويتغير الحكم. في لبنان يمكن أن ينزل الناس ولا يتغير الحكم، لأن طابع الأساسي، ولكن هذا مسألة ممكن أن نناقشها وقت طويل، طابع الأساسي لمن يحكم لبنان منذ فترة هي أن من جهة هناك عجز عن حل المشكلات، ومن جهة أخرى هناك قدرة هائلة للبقاء في السلطة. يعني هنا أسوأ من يحكم وأذكى من يتمسك بالسلطة، وهذه مشكلة لبنان منذ فترة. يعني نفهم أن في الوقت القريب لا يوجد أمل لدى أمين معلوف. إذا تحدثنا عن لبنان بالتحديد، أنا لا أحب أن أقول أن لا أمل، لكن الوضع معقد جدا، ولا يمكن أن ننتظر حاليا حلول تقليدية. أعتقد إذا كنا نحلم بحل فهو بالضرورة حل على صعيد كوني، يعني أن تلتقي، بس هذا طبعا آمال، ليس هناك أن تلتقي الدول الأساسية، يعني الدول الكبرى وربما المؤسسات كالأمم المتحدة والبنك الدولي وسواء، وأن ينقذوا البلد من خلال خطة، من خلال تمويل لنشر انتشال الاقتصاد من مشكلاته الحالية، لإعادة بناء القطاع المصرفي، لإعادة بناء مؤسسات الدولة. لكن هل يمكن حاليا للبنانيين أن يقوموا بذلك بأنفسهم؟ اليوم المسألة صارت صعبة للغاية. ممتاز. أمين معلوف، كنت دائما مناصرا للقضية الفلسطينية، ما هو الحل برأيك في الوقت الراهن بين الطرفين؟ يعني أنا في كل مرة اقترب الحل كنت أشعر أن ذلك ضروري لكي تنتعش هذه المنطقة، ولكن لسوء الحظ كلما تأملنا بحل ما انهار، وبالتالي اليوم لا أرى حلا. آخر مرة شعرت فيها أن هناك حل ممكن وقد يكون قريبا، إذا كنتم تذكرون أوباما كان في جامعة القاهرة، وكان أعتقد كان ذلك في حزيران 2009 يعني،
عرض تصوراته لحل لهذه المشكلة، وكانت تصورات وجيهة. وتأملت، هذه آخر مرة تأملت فيها جديا بحل، وبعد أسابيع لم يعد يأتي على ذكر كل ما اقترحه، واختفت المبادرة واختفت كل ذلك. والآن كان بودي أن أقول أن هناك حل ممكن، لكن أنا لا أرى أين الحل الآن. ممتاز. حضرتك أعطيت مقابلة لقناة إسرائيلية، هل نفهم من هذا الفعل بأن أمين معلوف يدعو إلى تطبيع ثقافي؟ أنا لا أدعو إلى شيء، يعني طبعا التطبيع هذه كلمة واضح إنه إسرائيل موجودة حاليا، واضح إنه هناك دول عربية كثيرة صارت لها علاقات، إما علاقات علنية أو علاقات غير علنية. والمشكلة ليست مشكلة أن يتحدث إنسان مع صحافي أو لا، المشكلة هي أن نجد حلا يخرج المنطقة من هذه المأساة. وواضح اليوم أن هذه المأساة أثرت على العالم العربي أكثر مما أثرت على إسرائيل. يعني إسرائيل، تطور إسرائيل لم يتوقف، الاقتصاد الإسرائيلي لم يتراجع، الدول المحيطة بإسرائيل انهارت فيها المؤسسات، لبنان، سوريا والعراق وآخرون. يعني في انهيار في العالم العربي، وأكيد أن العالم العربي هو من يحتاج إلى حل ينهي هذه المشكلة. ولكن إنهاء هذه المشكلة يفترض إعطاء الفلسطينيين حقوقهم. يعني لا يمكن أن نبني حلا على ظلم. الحل لا يمكن أن يبنى إلا على العدل، لا يمكن أن يكون هناك حلا إلا إذا كان كل إنسان وكل شعب يشعر أن كرامته حفظت، وأن أمامه مستقبل قادر على بنائه. ولكن أكرر لسوء الحظ أننا لن نذهب في هذا الاتجاه يعني. نعم. طيب أنا أختم بهذا السؤال، ماذا بقي عندك بعد رؤيتك للحروب الأهلية في فيتنام ولبنان؟ في مرحلة من حياتي كنت أحاول أن أكون موجودا حين يحدث أي شيء. يعني هذه لخلال حوالي 15 سنة كنت أتابع الأحداث بس بالمعنى المادي للأمور. يعني أسمع أن هناك ثورة في إثيوبيا، أذهب إلى إثيوبيا. أسمع أن حرب فيتنام وشكت على الانتهاء، أذهب إلى فيتنام لحضور المشهد الأخير من الحرب. وهذه فترة في حياتي. وبالفعل ما حصل بين فيتنام ولبنان كان أن حرب فيتنام انتهت وحرب لبنان بدأت في شهر الرابع من سنة 75. أتذكر أني عدت من فيتنام يوم 13 نيسان. كنت في طائرة، لأني أنا راجع من فيتنام مريت بنيو دلهي.
كنت طالب موعد من انديرا غاندي آنذاك، ومريت بنيو دلهي وعملت مقابلة مع انديرا غاندي، ثم عدت بالطائرة من نيو دلهي كراتشي طهران بيروت. يعني كله هذا صار صعب واحد يتصوره. وصلت إلى بيروت يوم 13 نيسان في الصباح، وبعد الساعات جرى أول حادث كبير في حرب لبنان، وبالتالي كأني عدت مع الحرب من فيتنام إلى لبنان. لكن طبعا الاثنين حرب، بس مش حروب متشابهة. يعني حرب فيتنام كانت حرب بقيادة وطنية تمكنت من تحقيق انتصار معين، وكان له ردود فعل ونتائج في العالم كله. وفي لبنان لم تكن هناك خطة معينة من فريق معين، كان تخبط يعني، ولا زال يعني كل واحد عنده حسابات. وبالتالي حرب فيتنام انتهت، وحرب لبنان تتغير أشكالها لكنها لا تنتهي كليا. شكرا لك أستاذ أمين. أنا جنان يمكن عندك سؤال واحد لنقدر ننهي، والسيدة فارعة أنها تتشكر أستاذ أمين يكون لها الكلمة الأخيرة. فسريعا جنان، في السؤال اللي بدك تسأليه إذا بتريدي. أكيد. في الختام، هل يمكنك أن تطلعنا على سر عن ماذا يتحدث كتابك الجديد؟ أنا دايما بشتغل على أكثر من كتاب. يعني عندي هلأ 3 مشاريع كتب، وبالتالي الفترة المقبلة، يعني فترة السنة ونص الجايين، راح أحد ال3 ربما راح يصير كتاب، الباقيين راح يجيبوا مشاريع، وبالتالي صعب إنه أحكي عن واحد منهم. فكرة عن ماذا فكرة وحيدة، سر صغير لنا. عم بقرا كتير أشياء عن تجارب حصلت في آسيا. منها في حدث حكي عنه أنا بكتب قبل، بس هلأ عم بدرسه أكتر. وقت بديت مجموعة ثورات في آسيا، في انطلاقا من الحرب بين اليابان وروسيا. هذه حرب كان لها كتير صدى بالعالم كله. وقت اللي اليابان لأول مرة دولة آسيوية تنتصر على روسيا، لأول مرة دولة أوروبية كبرى تخسر حرب ضد دولة آسيوية. وحصل هذا سنة 1905. وفي السنوات اللي بقيت صار ثورة بروسيا، ثورة بإيران، ثورة بالإمبراطورية العثمانية، ثورة بالصين. خلال 4-5 سنين كل الشرق صار فيه ثورات كرد فعل على هالفكرة إنه ممكن دولة آسيوية نسبيا صغيرة تنتصر على دولة أوروبية كبيرة. فهيدي عم بعمل كتير قراءات عليها. ما بعرف إذا رح صفي كتاب أو جزء من كتاب، بس عم بقرا كتير أشياء عنه. أستاذ أمين معلوف، شكرا. أنا كتير سعيدة عن هذا الكلام، كله ناطرة الكتاب طبعا. بس بفتكر إنه السعادة أكبر لفارعة اللي هي رح تنهي هذا اللقاء. أكيد. تفضلي. شكرا.
أولا بحب مرحبا أهلا أستاذ أديبنا الكبير أمين معلوف، بتشكرك كتير. وأنا بتذكر لما كلمتك من باريس، في باريس يعني، ما كنت أتخيل لما حكيت مع جيزيل وسألتها قالت لي أنت بدك تحكي معه، أنا ما راح أحكي معه. فأنا ما توقعت أبداً أن ترحب بهالطريقة وأنه تكون مستعد، وخصوصاً وأنا عارفة ظروفك حالياً. فبنقدم لك أخلص التعازي، وفي نفس الوقت بنتشكرك كتير، وبنقول لك أن أنت شرفتنا وأنت وضعت مؤسستنا في موقع آخر بقبولك هذا الحوار مع طلاب من الكويت وطلاب من لبنان متخصصين في الإعلام، وبالتالي هم ينظرون لك كإعلامي نظرة كبيرة وكقدوة لهم. وهم أيضا كانوا حريصين جدا على قراءة كتابك، خصوصا غرق الحضارات، ولكن هذا كان مقرر للحلقة فرضته الست جوزيل. وأعتقد أنه يعني كل من حضر اليوم شعر بمتعة كبيرة، وشعر بأن أنت خصيتنا وعطيتنا هذا الامتياز. فشكرا لك، شكرا جزيلا، وشكرا على وقتك، وشكرا في هالظروف أنك سمحت لنا نشوفك وسمحت لنا بهاللقاء. ألف شكر. شكرا ست جزيل. بتشكر ست جزيل كتير كتير كتير. نشوفكم كلكم ببيروت إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. بتشكرك رغم الظروف إنه نجحت الحلقة بهالطريقة، وبتشكر الشباب إنه كانوا ملتزمين جدا بكل شيء وبكل بروتوكول الحوار. شكرا لكم جميعا، شكرا لضيوفنا الكرام، وبتشكر كل المشاركين معنا اليوم والحضور الكريم، وهم بعضهم روائيين وكتاب وبيتابعوك من المنطقة، سواء من الكويت أو من الوطن العربي كله. من السعودية معنا كتاب السيدة بدرية البشر وعبد الله ثابت، ومن عدة دول عربية معنا مثقفين وكتاب، وكلهم كانوا مهتمين بحضور هذه الحلقة. ألف شكر لك. شكرا للجميع، جلسة جميلة جدا. بالفعل كان في ظروف مثل ما بتعرفي صعبة عائليا، ولكن أنا مسرور للغاية لهاللقاء الحلو. شكرا للجميع، وإن شاء الله خير، إن شاء الله كل أملنا تتحقق، وكل ما خوفنا تندثر. والدكتور مروان معشر معنا من الأردن، وكذلك السيدة نبيلة الملا سفيرة الكويت كانت في الأمم المتحدة، حضرت كل اللقاء معنا هون في الجلسة. وكثير من الضيوف الكرام، وأتمنى تسامحوني إذا ما ذكرت كل الأسماء، ولكن كلكم مهمين. شكرا جزيلا لكل شخص موجود هنا معنا، وكل شخص سهل هذا اللقاء. ألف شكر. إلى اللقاء. مع السلامة.